Donc, bonjour à tout le monde. Comme nous dit, un formateur de gestion, Inch'Allah, dans le vidéo JIT, il y a la comptabilité, il y a la fiscalité, encore partie liée, un peu sur les sociétés. Donc, on a comme l'exercice, juste comme je vois, les données. Donc, on a seul l'analyse des produits, on a l'analyse des charges. Donc, ce qui est comme l'exercice. Donc, l'entreprise Azaïla comme au capital 800 000 dirhams libérés 95%. شنو العلاقه ليبراسيون كابيتال ليبري ب 95% يعني ماشي ليبري توتالمون اوتوماتيكمون ملي تشوفوا كابيتال ليبري واحد بورسونتاج على بارسيلمون ليبري عندها العلاقه مع انتيري كونت كورون في لي شارج دونك المونطور اللي كيعطينا انتيري كونت كورون ديال لي شارج اوتوماتيكمون خصنا غيانتيغريوه دونك الكابيتال عنده اوتوماتيكمون العلاقه مع كابيتال كونت اسوسي مع انتيري كونت اسوسي دونك مي ا فوتر ديسبوزيسيون لي دوني سويفونت avec un résultat comptable, bénéfice طبعا 380,000 درهم. شنو لي برودوي اللي عطاونا شيف دافير 1 مليون درهم، دونك عطاونا شيف دافير 1 مليون درهم. عندنا برودوي فينونسي 60,000 درهم دون 20,000 برودوي دو بارتيسيباسيون ça veut dire ديفيدوند. عندنا انتيري نت كونت كورون دونك كتسطرو على نت دونك انتيري نت كونت بلوكي 20,000 درهم. عندنا بونيس دو ليكيداسيون يعني كاين واحد جوج شركات كاين واحد ديسوليسيون يعني واحد الشركات تفرقوا مع بعض مابقاوش مسجلين كانوا جوج شركات غيوني دوك رجع ديسولي مابقاوش تفرقوا مابقاوش مع بعض. عندنا سيفونسيون روسي 20,000 درهم. عندنا كان دو شونج 10,000 درهم. عندنا جوتون دو بريزونس 8,000 درهم. عندنا فون دو مارشانديز 100,000 درهم لا مواتي اي ليفري يعني النص ديال 100,000 درهم هي ليفري. عندنا فون دو مارشانديز 40,000 درهم اون اسبيس. ندوزو بالنسبه لي شارج عندنا اشات دو مارشانديز 120,000 درهم تي تي سي بار شيك. عندنا افون سيغ كوموند 20,000 درهم. عندنا دون ا اون اسوسياسيون ريكوني 50,000 درهم اي 10,000 درهم ا ان كلوب سبورتيف دون لو جيرون اي ممبر يعني لو جيرون دو لا سوسيتي عضو في ديك النادي. دونك عندنا كادو بوبليسيتير دون لو سيت دو لادريس دو سيج 25 درهم 250 درهم لونيتي مونطون توتال ديال لي كادو 25,000 درهم. عندنا ريغلومون دين فاكتور 10 درهم اون اسبيس. عندنا امورتيسمون دين فواتور دو توريزم اكي او بري 400,000 درهم اور تاكس لو 1 3 2015 افيك لامورتيسمون كان هو 80,000 درهم دونك محسوبه 400,000 درهم. لامورتيسمون جبروا الكونطاب دوزا في كونطابيلتي جينيرال دوزا 80,000 درهم. عندنا لي زانتيري كونت كورون اسوسي. هاد لي زانتيري كونت كورون اسوسي هو اللي عنده العلاقه مع الكابيتال واش ليبري او لا بارسيلمون ليبري. اذا كان توتالمون ليبري كاين واحد الميثود دو كالكول، كان بارسيلمون ليبري واحد بارتي ليبري دونك كيتغيانتيغري لا توتاليتي. عندنا لي زاتون بروفيزيونيل اي دو 6,000 درهم دونك طرافاي فير كالكولي لي اس دي او بروسيدي ا لا ريغولاريزاسيون. دونك غتنوطو ليكزيرسيس en même temps maintenant on analyse les produits, on analyse les charges, on analyse les résultats financiers, on analyse les SB, on cherche régularisation. Donc volonté l'exercice. Donc on s'arrête l'exercice هنا. قلنا بالنسبة أول حاجة نديرو لي برودوي. قلنا لي برودوي عندنا 9 ديال لي برودوي كيفاش ناناليزيو هاد لي برودوي اللي عندنا. دونك أول حاجة عندنا الشيف دافير. الشيف دافير عندنا مليون ديال الدرهم. قلنا كان أول حاجة كان الريزولتا كونطابل كتسمى 380,000 درهم. دونك افيك ريزولتا كونطابل كتسمى 380,000 درهم. دونك باش ندوزو نحسبو ريزولتا فينونسي في ريزولتا فيسكال شنو خصنا نعملو؟ ريزولتا فيسكال كيساوي يا ريزولتا كونطابل زائد الريانتيغراسيون سا فو دير لي بليس وناقص لي ديديكسيون مواليمون. دونك أول حاجة عندنا في لاناليز دو برودوي عندنا الشيف دافير. دونك الشيف دافير عندنا مليون درهم دونك سا برودوي امبوزابل ريان ا سينيالي. بعدين نشوفو برودوي فينونسي عندنا 60,000 درهم حق دون 20,000 درهم برودوي دو بارتيسيباسيون. Donc, produit de participation, moi, les dividendes. Donc, les dividendes sont automatiquement à déduire l'abattement sans poste. Donc, un zolo. Mais là, il y a un intérêt net contre bloc. Donc, il faut chauffer intérêt net. Donc, automatiquement, donc, les déductions, qu'est-ce qu'on a? Il y a quelques produits imposables en brut. Donc, ce qu'on a, on brut, on doit faire chez lui. Donc, il y a 20,000 درهم net. Il y a 20,000 درهم كنقسمو على 0.3 مليون ولا 20% وكنريانتيغيو المونطون اللي كيخرج لنا 20,000 على 0.3 دونك 20% كتعطينا 5,000. من بعد عندنا بونيس دو ليكيداسيون. شنو هي بونيس دو ليكيداسيون؟ جوج لي سوسيتي كانوا مع بعضهم
تفرقوا مابقاش مع واحد السوق وعند واحد البونus واحد الربح. دونك البونus دو ليكيداسيون دونك ستا خصو بحال ديفيدوند كيزيد ديدوير دونك نون امبوزون. عندنا سيبونسيون دونك فيما نشوف سيبونسيون ديكسبلوطاسيون reçue donc عندنا ستا ان برودوي امبوزون دونك rien à signaler برودوي سيبونسيون reçue rien à signaler. عندنا gain de change بعتي السلعه على برا في ليكسبلوطاسيون دخلك دوفيز باسيت بانكار انك رايح في الصرف راحتي في الصرف دونك سي ان برودوي فينونسي امبوزون. عندنا جوتون دو بريزونس حضرتي في واحد الميتين عطاوك واحد البريم ولا كيعطوك واحد جوتون دو بريزونس داكشي اللي حضرتي ديالك كيعطوك واحد اون بريم دونك جوتون دو بريزونس سي ان برودوي امبوزون دونك rien à signaler. بعد عندنا فونت دو مارشانديز 100000 درهم لا مواتي ليفري دونك بعنا السلعه ولكن نص اللي تليفرات شحال ما تليفراتي النص دونك السلعه اللي ما تليفراتي غادي نديرها ني با اون شارج حيت خصنا السلعه تكون وصلت بما ان باقي ما وصلتش دونك خصنا نزولوها شحال كان 100000 درهم نقسموها على جوج غتعطينا 50000 درهم دونك غادي ندير دونك 50000 درهم غادي ندير. بعد عندنا فونت دو مارشانديز عندنا فونت دو مارشانديز 40000 درهم اون اسبيس دونك ملي كيكون في لي فونت وعندنا لي فونت اون اسبيس فايتين 20000 درهم ديك السقف عندنا 20000 درهم دونك اش كنعملو خصك تخلص واحد الضريبه من الدوله هي 6% دونك 40000 درهم كضربها 6% وكتعطيك الدوله 2400 درهم. دونك حنا عملنا اناليز ديال لي برودوي جمعنا التوتال هنايا التوتال اللي عندنا جمعت 380000 درهم زائد 5000 زائد 2400 عطاتنا 347 وفي الفيديو مشى عندنا 20000 زائد 10 فيه 30000 مع 50000 فيه 90000 دونك هذا ريبورتيوه لاناليز ديال لي شارج دونك نوطيو السيده وندوزو لاناليز ديال لي شارج. دونك نكملو على لي شارج ديالنا. دونك عندنا اشاط مارشانديز 120000 درهم تي تي سي باغ شيك بونكار دونك ملي كتكون عندي ليزاشا خصها تكون اور تاكس بما ان عندنا تي تي سي خصنا ريانتيغريو لا تي في ا. كيفاش عملنا التي في ا دونك 120000 درهم مقسوم على 1.2 ونضربها كنحولها لأور تاكس ونضربها 20% لو طون نورمال غتعطينا 20000 درهم دونك خصنا réintégrer 20000 درهم. بعد عندنا افونس سيغ كوموند افونس ني با اون شارج افونس سي ان élément دو لاكتيف دونك كلاس 3 افونس سيغ كوموند دونك كلاس 3 دونك خصو réintégrer لافونس فيما نشوف افونس خصها réintégrer. بعد عندنا دون ا اون اسوسياسيون ريكوني 50000 درهم دونك ملي كتكون اسوسياسيون ريكوني دونك راه عندك الحق تعطيهم ولكن ا كونديسيون خاص المونطو اللي غتعطيهم ديك سيمونس اللي غتعطيهم ولا لي دولار غتعطيهم دون لا ليميت جوست 1000 ديال لو شيف دافير حنا نشوفو كالكيليرو. ومن بعد عندنا 10000 درهم ان كلوب سبورتيف دون لو جيرون اي مومبر 10 درهم واحد الفرق ديال كرة القدم واحد الجيرون ديال لا سوسيتي عضو فيه. دونك اول حاجه شنو خصنا نعملو نشوفو 50000 درهم واش ليغال ولا ماشي ليغال دونك اش نعملو نضربو شيف دافير في جوج 1000 دونك شيف دافير عندنا مليون درهم نضربو جوج 1000 غتعطينا 2000 حنا شحال عطينا 50000 بزاف عطينا اكثر ملي كيستحقو دونك شنو كنعملو هاد 50000 غنقسمو من 2000 غتعطينا 48000 الفوق ينتيغري 48000 درهم. اما بالنسبه للكلوب ديال الفوتبول ولا كلوب سبورتيف دونك ني با اون اسوسياسيون ريكوني سو رينتيغري لو مونطون توتال ديال 10000 درهم. Deuxième le cadre publicitaire portant le sigle et l'adresse du siège. Donc on a un cadre publicitaire, par exemple on a la limite le cadre publicitaire ou top ou 100 درهم TTC. On a 250 درهم donc il faut réintégrer la différence 150 درهم على كل unité. شحال حنا خلصنا التوتال 25000 درهم دونك خصنا نحسبوا شحال l'unité. نقسموا 25000 درهم على 250 تعطينا نومبر دونيتي ولا شرينا 100 unité 100 وحده unité واحد اس دونك 100 يونيت دونك 100 كنضربوها في 250 اللي خلصنا فيها ناقص 100 درهم الطوب اللي كتعطينا الدوله هي 5000 درهم الفوق ينتيغري 5000 درهم. من بعد عندنا ريغلومون دي فاكتور 10000 درهم اون اسبيس دونك ملي كتكون ريغلومون ديال لا فاكتور اون اسبيس دونك لو طوب اللي خصك تعطيه المونطون اللي خصك تعطيه في ريغلومون فاكتور اون اسبيس هو 5000 درهم دونك كامل تينتيغري ديفيرونس 5000 درهم و تيتيس بما ان تكون ريغلومون اون اسبيس اوتوماتيكمون ملي كتعطي فلوس كتعطي تي تي سي دونك 10000 درهم ناقصوا من 5000 درهم ريانتيغري 5000 درهم. في حال اذا كانت هنا مثلا اون اسبيس اور تاكس عطانا اور تاكس ديك 5000 درهم حتى هي نحولها لاور تاكس ونقصوا الاور تاكس والاور تاكس غتكون عندنا نفس الوحده اما لو ميم
واحد اللي ديال اور تاكس او في تي تي سي بما اننا ريغلومون ليسباس ما كتمشيش خالص توتال تي تي سي دونك 100 درهم ناقص 5000 درهم دونك فوق ينتغري 5000 درهم. عندنا لامورتيسمون دي فواتير دو توريزم كي كومبري 400000 درهم اور تاكس في 1/3/2015 لامورتيسمون اي 2 80000 درهم كونطاب شنو نسبر 400000 درهم ضربها في 20% عطاتو 80000 درهم ما احترمش لا بوغاتا طومبور. اور قانون كي قلنا فواتير دو توريزم لو بلافون ديالها هي 300000 درهم تي تي سي. هنا شبر 400000 درهم وضربها نيشان حسب 80000 درهم. دونك نعملو بحال نحسبو لامورتيسمون كونطابل هي 80000 درهم ونحسبو لامورتيسمون لي اوتوريزي اللي كتعطي الدولة شحال هي 300000 درهم تي تي سي ضربها في 20% لو طو ديال تي في ديال لامورتيسمون فوق 20 شهر 3 دونك من شهر 3 حتى لاخر استعملنا 10 شهور دونك 30000 درهم في 20% ضربها في 10 على 12 تعطينا 50000 دونك 80000 درهم اللي عمل الكونطاب اللي دوزها في كونطابيليتي انا قسمنا 50000 درهم اللي هي امورتيسمون اوتوريزي كتبقى 30000 درهم خصو غيانتيغري دونك الفو غيانتيغري لامورتيسمون 30000 درهم. بالنسبه لانتيري كونت كورون اسوسي 60000 درهم سور ان طو 60000 درهم اوتو 10% طو اوتوريزي 6% دونك هادي كامله انتيري كونت كورون اسوسي شنو عندها العلاقه مع الكابيتال. دونك بما ان الكابيتال عندنا ماكسيموم ليبري يعني 95% ماشي توتالمون ليبري دونك اي مونطون ديال لي زانتيري خصو يتغير توتالمون اذا ما كانش. دونك نشوفوا الكا ونشرح لكم كا اخر. دونك انتيري قلنا 60000 درهم كابيتال ماكسيموم ليبري دونك الفو غيانتيغري 6000 درهم اللي نعتبر بان توت كابيتال اذا كان كابيتال توتالمون ليبري دونك خصنا نحسبو انتيري فيسكال و انتيري كونطابل. انتيري كونطابل هي 6000 درهم هي معروفه 6000 درهم و انتيري فيسكال كنشوف هاد لاسوسيي شحال سلف للشركه دون لا ليميت خصو المونطون اللي يسلفلو خصو المونطون اللي يسلفلو خصو يكون اصغر من او من كابيتال خصو ما يفوتش كابيتال دونك بلافون كابيتال ما يفوتش كابيتال ونشوفو لو طو هاد المونطون كابيتال اللي عطا نضربو في لو طو اللي كتعطي الدوله اوتوريزي. دونك كنضربو الكابيتال على المونطون اذا كان قل كنضربو في لو طو اوتوريزي ونقصوا منه 60000 درهم ونديفيو باسكو غيانتيغريو. دونك دوكا حنا عندنا كابيتال ماكسيموم ليبري. من بعد عندنا لي زاكونت بروفيزيونيل 60000 درهم. لي زاكونت هي واحد جزء ديال لي اس يعني اعتبارا الريزولتا ديال لاني بريسيدونت هو لي زاكونت كيخلصوا في العمل. دونك لي زاكونت بروفيزيونيل 60000 درهم الفو غيانتيغري. دونك كنجمعو التوتال ديال لي بليس اللي كانت عندنا في روبور ديال اناليزي لي برودوي اللي لقينا لتحت نزيد عليها ريانتيغراسيون ونقص من ديديكسيون دونك تعطينا التوتال تحتي 645000 درهم و 400 مع 80000 درهم. دونك هادو هما لاناليز دي شارج. دابا ندوزو كيفاش نكالكوليو لو ريزولتا فينونسي. فوالا سا ندوزو نكملو هاد الشرح ديالنا. دونك قلنا الريزولتا اللي جبرنا التوتال ديال لي بليس 645 و 400 وهنايا لقينا 80000 درهم. الريزولتا فيسكال كيساوي هي التوتال ديال ريانتيغراسيون الريزولتا كنطلع مع ريانتيغراسيون ناقص ديديكسيون. دونك 645400 ناقص 80000 تعطينا 565400. باش نحسبو اول حاجه نحسبو لي هيستوريك. كيفاش نحسبو لي هيستوريك؟ دونك عندنا واحد الطابلو دونك سولون بارام فينونسمون ديال 2019 دونك حنا خدامين بارام ديال 2019 كنهضر على المالي السعدي وصلت خدام 2019. دونك عندنا لوطو ملي كيكون ريزولتا فيسكال اقل من 300000 درهم 10% ملي كتكون ريزولتا فيسكال محصور يعني اكبر من 300000 درهم وصار مليون دونك كنضربو 16.5% ونقصو منها 22500. ملي كتكون عندنا ريزولتا فيسكال اكثر من مليون درهم كنضربو في 31% ونقصو 175500. دونك كنجبرو لي ستيري كتعطينا دونك 565 نضربو 17.5 ناقص 22500 تعطينا 76445. بعد كنقارنو مع الكوتيزاسيون مينيمال. حسبو الكوتيزاسيون مينيمال دونك 0.75 وصلت في طنجة كيخدم 0.5 راه غلط نورمالمون خصو يخدم 0.75 بمعنى معتمد على لوا فينونس 2019 كانت 0.75 راه خصو يخدم 0.75 هو كيخدم 0.5 دونك على حساب طنجة يخدمو 0.5 دونك 0.5 تعاونو نضربو شيف دافير زائد برودوي اكسيسوار زائد برودوي فينونسي ناقص ديفيدون زائد سيبونسيون اي دون روش.
دوكا تعملوا لي دوني هنايا مليون شيف دافير 50000 درهم ديال لي فون هنايا لي زانتيري نت كنحاولوا ندوي كنخصو 0.8 برودوي فينونسي ناقص ديفيدون وزايد 100000 درهم ديال 100000 درهم كارد دو شونج يعني برودوي فينونسي وزايد 20000 درهم ديال سيمونسيون دونك كنجبروا كوتيزاسيون مينيمال كتعطينا 8587.5 كنقارنوها مع لي هيستوريك كنجبروا لي هيستوريك كتسالنا هي 26445 دونك ندوزو المرحله الاخريه هي ريغولاريزاسيون دونك لي زاكونت اللي كانت عندنا بروفيزيونيل 60000 درهم دونك كنعملو اول حاجه خصنا نلغو دونك هاد 76 اللي خرجت لنا ليست دو 6445 ناقصوا من 60000 درهم ديال لي زاكونت بروفيزيونيل عطانا 16445 زائد بروميير اكونت هي 76 و 475 445 اللي خرجتنا نقسموا على 4 لي زاكونت عطانا 13119 هادو جوج مليون كنجمعو مع بعض باش يتخلصوا افون لو 31 طبعا بالنسبه للدوزيام اكونت تروازيام اكونت كاتريام اكونت ديك 76445 نقسموها على 4 تعطينا نفس 19111.25 هما الناس كيتخلصوا الدوزيام تروازيام كاتريام اكونت دوزيام اكونت في 30 6 و تروازيام اكونت كتخلص في 30 9 و داني اكونت في 31 12 دونك هادشي اللي كان في ليكزيرسيس ديال الياس غوندي ان شاء الله لا بروشين في الفيديو بروشين مع التغيير. Et bon courage à tout le monde.